عليكم اخواتي اخواني، مرحبا بكم معنا فيديو جديد و vlog جديد من صهيوات ليلى العميريه او خدمات ليلى العميريه. المهم مرحبا بكم. هاد التقضيه هادي غادي لواحد السيدة العائلة ديالها. المهم هنا عندها الزيت 7 يطرو ديال الزيت ها هو. المهم اللي بغى شي حاجة مرحبا به. بدينا ال commande ديال الجالية وديال البنات المرضيات، الله يرضي عليهم، الله يكثر من امثالهم وتبارك الله عليهم، على البنات وعلى الاولاد، الله يحفظهم، الله يحفظ وليداتنا ووليداتكم ووليدات المسلمين. المهم هاد السيدة هادي دايرة هادو تاخذ هاد التقضيه ليها ولوالديها. المهم عندنا الزيت، عندنا البلبوله، عندنا بركوكس، كسكسو ديال عويشه، بركوكس ديال الاعشاب اللي بغا ديرو في الشطبه، كنافه، الهريسه، الهريسه، العسل ديال الخروب، السمن الحار. المهم هادشي كله غادي يمشي للسيدة والعائلة ديالها، والسيدة والعائلة ديالها. تحية للجاليه ديالنا وشكرا لكم، مرحبا بكم. وما عليكم غتواصلوا معنا والامانة توصل لكم ولا لعائلتكم اللي بغى يفرح عائلته.